ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. في 30 نوفمبر 2018 في تركيا الدراسة رقم 4 البامية علاج لقرحة المعدة. بتبطن يا جماعة المعدة، فبتعالج قرحة المعدة. أي حد عنده مشاكل في المعدة ولا القولون ولا في الرئة ولا الكلى عليكم على البامية. 29 فبراير 2016 في الهند إن البطاطس قادرة على قتل الميكروب الحلزوني. فاكرين في الحلقة بتاعة المعدة أنا قلت إن البطاطس من الأغذية المهمة جدا للمرضى اللي عندهم مشاكل في المعدة، وده بتؤكد الدراسات بتؤكد أهو ان البطاطس بتقتل الميكروب الحلزوني. الميكروب الحلزوني بيحب يعيش في الجو بتاع الحوامض، يعني يحب يعيش في الليمون، تاكل ليمون كتير الميكروب الحلزوني ينشط. يحب يعيش في الجو بتاع البرتقال، بس ما يحبش يعيش في الجو بتاع البطاطس لان البطاطس بتقتل الميكروب الحلزوني. ما يحبش يعيش في الجو بتاع الكرنب لان الكرنب بيساعد في قتل الميكروب الحلزوني. ما يحبش يعيش في الجو اللي بيعمله الهرقسوس، ما يحبش يعيش في الجو اللي بيعمله الزعتر، ما يحبش يعيش في الجو اللي بتعمله المستكة. كل دي أغذية بتساعد على التئام وعلاج قرحة المعدة والتهاب المعدة والحموضة المزمنة. نضيف عليهم كمان الموز. ملح بيكربونات الصوديوم ده يا جماعة بيعالج التهابات المعدة نهائيا، فعال جدا. أنا باخده يومين قبل ما انام، لازم يوميا بشرب الصوديوم بيكربونات نص معلقة صغيرة كده على كوباية مية، اقلبها كويس جدا وادوبها واشربها قبل النوم. بنام نوم هادي وجميل، والمعدة ما تكونش فيها مشاكل ولا يكونش فيها زغوله بقى ولا انتفاخات ولا حموضه. المفاجاه مش في المعده خالص. ملح بيكربونات الصوديوم يا جماعه بينظف المراره وبيوقف التهابها تماما وبيوقف التهاب القولون تماما، بيخلي القولون جميل كده ومفيش بقى الانتفاخ بقى اللي انت بطنك تبقى طالعه قدامك كده عامله وتبقى عامل شبه الست الحامل وبطنك محجره، ويجي المريض يقول لك شوف يا دكتور بطني عامله ازاي ومنفوخه ازاي. استخدامك صوديوم بيكربونات او ملح بيكربونات صوديوم او البيكربوناتو هيخلص لك القصه دي خالص، هيوقفها لك. الدراسه رقم 6 في 1 اغسطس 2004 في الهند. الريحان فعال في علاج قرحه المعده. لو عندك قرحه في المعده او التهابات في المعده او حموضه مزمنه او ارتجاع مزمن، استخدم الريحان بانتظام هيعالج لك قرحه المعده. ليه بقى؟ ما هو انت ما تنساش ان واحد من اسباب قرحه المعده هو التوتر العصبي برضه، يعني من ضمن الحاجات اللي بتزود قرحه المعده الكورتيزول وانتاج الكورتيزول. طبعا في اسباب تانية كتير زي الاصابه بالميكروب الحلزوني، زي المسكنات، كل دي برضه حاجات بتعمل ايه؟ بتعمل قرحه في المعده. من ضمنها برضه التوتر العصبي او التوتر الجسدي عامه بيعمل مشاكل في الايه؟ في المعده ويعمل قرحه في المعده. الدراسه رقم 7 في 19 فبراير في 2019 السنه اللي فاتت اهي، لا سنه دراسه جميله كده، ان الشعير فعال جدا في علاج قرحه المعده. مين يا جماعه اللي احنا كنا بنتكلم عنه في قرحه المعده وقلنا اللي فعال جدا برضه في علاج قرحه المعده واللي هو بيعمل اعاده بناء لقرحه المعده؟ قلنا مين لو تفتكروا في حلقه مين؟ حلقه الكرنب. قلنا الكرنب من الادويه الفعاله جدا في علاج قرحه المعده. قلنا للغذاء بتاع مريض التهاب المعده والقولون هو مين؟ هو البطاطس. لو تفتكروا قلنا البطاطس مش بس بتغذي المريض اللي عنده التهابات في المعده، لا ده كمان بتعالجه. قلنا ان احنا لما نيجي ناكل البطاطس لو احنا عندنا التهاب في المعده او التهاب في القولون ممنوع ناكل البطاطس المقليه، بناكل البطاطس بتاعتنا اما مسلوقه او اللي هي البطاطس المهروسه بمعنى اصح، او البطاطس اللي بتكون موجوده في الخضار البسيط كده. بلاش البطاطس المقليه الله يبارك لك. 1 ديسمبر 1975 الدراسه رقم 4 واللي اكدته دراسه برضه اتعملت في المانيا سنه 2009 في 7 سبتمبر 2009 ان العرقسوس فعال جدا في علاج قرحه المعده وكمان فعال في علاج الميكروب الحلزوني. العرقسوس يا جماعه بيمنع الميكروب الحلزوني يمسك في جدار المعده. هشرحها لكم ازاي. انت مش بتشوف العرقسوس بعد ما الست بتعمله بتلاقي ليه فقاقيع كده، تلاقي ليه فقاقيع كده كأن انت عامل ميه بصابون. الفقاقيع دي لان
العرقسوس فيه ماده فعاله يا جماعه اسمها سابونين من صابونه. عارفين الصابونه؟ فاحنا عندنا الماده الفعاله بتاعه العرقسوس اسمها سابونين. سابونين من صابونه، والله. ليه؟ لان الماده بتاعه العرقسوس بتنظف، تمنع التصاق الميكروب الحلزوني بالجهاز الهضمي. يعني انت لو كلت اكله جايه من بره قذره وفيها ميكروب حلزوني، عشان يحصل لك عدوى محتاج الميكروب الحلزوني يحصل ايه؟ يمسك في الايه، في الجهاز الهضمي عندك. العرقسوس بيمنع التصاقه. العرقسوس كمان بينظف البلغم من الصدر، لانه صابونين. فالصابون ده بينظف البلغم، بيخلي البلغم سهل جدا ويخرج بسهوله، ما تحسش بكتمه في صدرك. وبالمناسبه من ضمن الحاجات اللي بتنظف برضو البلغم من الصدر بسهوله لبان الذكر. احنا كنا شرحناها في الحلقه بتاعت لبان الذكر لو تفتكروا، ما احنا قلنا بننقع لبان الذكر كل يوم بالليل وتاني يوم بنشربه. وكمان شرب الميه الكتير. انت عاوز تخلص من البلغم اللي في صدرك، اشرب ميه عشان تلين البلغم. طول ما انت بتشرب ميه قليل البلغم ده هيبقى لازق جدا وهيبهدل لك الدنيا. في 9 سبتمبر 2009 في تشيلي ان تفاح قاتل للجرثومه بتاعه المعده. فاكرين في الحلقه بتاعه جرثومه المعده قلنا ان جرثومه المعده بتعمل امراض كتيره جدا. فاكرين اللي احنا قلنا اللي في دراسات اكدت ارتباط جرثومه المعده بمشاكل الكبد، ارتباط جرثومه المعده بامراض مقاومه الانسولين، ارتباط جرثومه المعده بالقرحه المعده والالتهابات اللي بتحصل في المعده والمشاكل بتاعه القولون والالتهابات القولون. فانت لو انت عالجت جرثومه المعده او خليت جرثومه المعده تحت السيطره وما عنديش جرثومه المعده، اكيد هكون بصحه وعافيه. ده بيؤكد المقوله بتاعت تفاحه في اليوم تبعد عنك الايه؟ تبعد عنك الطبيب. مش عاوزينك يا طبيب، مش عاوزين نزورك. طيب الدراسه الثالثه او الثانيه اللي اتعملت في المعده، او الثالثه اللي هنتكلم عنها النهارده، هي الدراسه بتاعت دور الكرنب برضه في علاج قرحه المعده. الدراسه دي اتعملت على 100 مريض. العلاج الكيماوي اصلا ما جابش معاهم نتيجه، يعني ادوا ادويه المعده وما جابش معاهم نتيجه. وجدوا ان الكرنب كانت نسبه نجاحه معاهم 81% في خلال اسبوع بس. يعني في 81% عصير الكرنب في وقت قياسي قادر اللي هو يعمل لك اعاده بناء لجهازك الهضمي والمعدتك اللي حصل فيها ارتجاع بقى وحموضه وقرحه في المعده وقرح في القولون. برضه بيساعد جدا في علاج قرحه القولون بالمناسبه، يعني لانه قدر اللي هو في خلال اسبوع بس اللي هو يعمل لك التحام او التئام لهذا الجرح، لهذه القرحه اللي اتكونت في المعده. فانت يا ريت يعني اي حد عنده مشكله في معدته انصحه بالنصيحه بتاعه الكرنب دي. لازم تقول له على الكلام ده، ولازم تقول له ان الاكل الجميل ليك هو البطاطس. البطاطس كمان مهمه جدا للناس اللي عندهم مشاكل في الجهاز الهضمي لانها خفيفه. طبعا انا هنا بتكلم يا جماعه عن البطاطس المسلوقه اللي بتتعمل في شوربه الخضار او البطاطس المهروسه، ما بتكلمش عن البطاطس المقليه. ان اليانسون فعال جدا في علاج قرحه المعده. احنا قلنا اللي هو اليانسون في ايران اتعملت دراسه اللي هو فعال جدا في موضوع ايه؟ تطبل البطن. نفس القصه اليانسون في دراسه في ايران في السعوديه قالوا ان احنا عندنا اليانسون من النباتات الطبيه الممتازه جدا للناس اللي عندهم قرحه في المعده، ممكن يشربوه بانتظام، هتكون علاج ليهم. يعني اذا لو انا عندي قرحه في المعده، التهابات في المعده، ارتجاع في المريء، حموضه مزمنه، الحاجات دي كلها اشرب اليانسون بانتظام هتساعدني جدا. بتتكلم عن دور الكمون في علاج قرحه المعده. امك وانت صغير لما كان بيجيلك مغص كنت دايما بتقوم تعمل لك كمون. ممكن يكون في الاحتمال وانت عندك مغص اللي انت يكون عنده قرحه في المعده. ولكن هم في 31 اغسطس 2012 في الهند برضه عملوا دراسه وجدوا ان الكمون فعال جدا في علاج برضه قرحه المعده. فلو واحد عنده قرحه في المعده مع الاغذيه اللي احنا قلنا تجمعات اهو، تجمعات قلنا مين؟ قلنا البطاطس، ولسه هنتكلم عن دور نبات المستكه لما نيجي نعمل حلقه عن المستكه. وقلنا مين تاني؟ الزعتر. بيعمل ايه الزعتر لو تفتكروا؟ بيقتل الميكروب الحلزوني. قلنا في ماده فعاله اسمها الصيمول اقوى من الفينيك 10 اضعاف. تجمعات، اكتب معايا التجمعات دي مهمه جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم جدا، موضوع بيشغل بال ناس كتير جدا ما يعرفوش خطورته الحقيقيه. يعني هو يعرف جرثومه المعده بتعمل قرحه في المعده، بتعمل حموضه مزمنه في المعده بس، لكن ما يعرفوش ان في امراض كتيره جدا الدراسات اتنشرت في الايام اللي فاتت دي او في السنين اللي فاتت واتكلمت عن علاقه جرثومه المعده بامراض متعدده بغض النظر عن قصه قرحه المعده
والقصه بتاعت الحموضه المزمنه. موضوع حلقتنا النهارده عن جرثومه المعده و10 طرق او 10 اعشاب واكلات طبيعيه للقضاء تماما على مشكله جرثومه المعده والتخلص من هذه الجرثومه اللعينه. قبل ما نتكلم عن دور الاغذيه في علاج جرثومه المعده، هنتكلم عن ازاي نكشف عن جرثومه المعده، ده رقم واحد. رقم اتنين، هنتكلم عن الامراض المرتبطه بجرثومه المعده، وفي النهايه هنختم بالاغذيه وبالنباتات الطبيه تفصيليا اللي بتعالج جرثومه المعده، وازاي نستخدمها طبعا من الالف الى الياء، وازاي نخلص من المشكله دي نهائيا ونخلص البيت كله من المشكله دي. لان المشكله لما بيكون عندك حد في البيت عنده جرثومه المعده بيعدي الاخرين، لان هي طبعا بتعدي عن طريق اللعاب وبتعدي كمان عن طريق البراز. طيب الاول لازم تبقى انت عارف ان جرثومه المعده احنا بنكشف عنها عن طريق 3 تحاليل. التحليل الاولاني احنا بنعمله اللي احنا بنعمل حاجه اسمها تحليل النفس. بتروح المعمل بيكشفوا عن بعض المواد المعينه في النفس بتاعك او في الكشف بتاع الهواء بتاع الفم عندك، بيقدروا اللي هم يعرفوا بيها اذا كانت جرثومه المعده موجوده عندك في المعده ولا لا. ده رقم واحد. رقم اتنين، الكشف الاسهل اللي احنا بنعمل تحليل الدم للاجسام المضاده المناعيه بتاعه جرثومه المعده. طبعا الاجسام المضاده دي نوعين، اللي هي الاصابه القديمه والاصابه الحديثه. اي طبيب في الدنيا بيبقى عارف الكلام ده، والموضوع ده بيبقى بسيط جدا للاطباء يقدروا يعرفوا اذا كانت الاصابه دي موجوده بالفعل ولا اصابه لمريض قديم وتعالج من جرثومه المعده. الطريقه الثالثه اللي احنا بنكشف عن جرثومه المعده في البراز، نبعت للمعمل عينه براز بيقدر يحللها ويعرف اذا كان في عندنا جرثومه المعده او الميكروب الحلزوني ولا لا. يبقى دي طرق الكشف. عندنا 3 طرق للكشف: نفس، دم، براز. يبقى ده رقم واحد. رقم اتنين، الامراض المرتبطه بجرثومه المعده. اشهر مرض مرتبط بجرثومه المعده واللي انت لما بتعاني منه الطبيب بيبعتك للمعمل تعمل التحليل، اللي هو المغص المزمن، الم البطن، التطبل، الانتفاخ، الحموضه، الاضطرابات بتاعه الجهاز الهضمي زي الامساك، زي الاسهال. طبعا قرحه المعده، لما الطبيب بيدخل بالمنظار بيشوف وبيصور اذا كان في قرحه في المعده ولا لا. في بعض الاحيان طبعا في المناظير بياخدوا عينات ويحللوها. دي اللي بتخلي الطبيب يكتب التحليل بتاع جرثومه المعده، وبناء عليه بيبعت المريض للمعمل يعمل التحاليل. ولكن المفاجاه ان الابحاث في السنين اللي فاتت اتنشرت وقالت ان مش بس الميكروب الحلزوني بيعمل قرحه في المعده، وبيعمل كمان الحموضه والامراض المرتبطه بالمعده والجهاز الهضمي. ده بيعمل لستة من الامراض انت ممكن ما تكونش متخيل ان هي من المعده. وده بيرجع طبعا كمان بيرجعنا للمقوله الخالده: المعده بيت الداء. هي فعلا المعده بيت الداء، لان الميكروب الحلزوني مش بس بيعمل قرحه في المعده، ده كمان بيعمل التهاب في القولون. اكتب معايا الامراض المرتبطه بالميكروب الحلزوني: رقم واحد التهاب القولون، رقم اتنين نقص الصفائح الدمويه. ما تلاقي عندك مريض عنده مرض مشهور جدا، تلاقي عنده فجاه تلاقي ايده بتزرق بسبب نقص الصفائح. بتلاقي لما بتخبط في حاجه الزرقان ما بيروحش، بتلاقيه بينزف من مناخيره وبينزف من بقه. لو ست ممكن يحصل لها نزيف من الرحم. كل دي بتبقى عوارض من اعراض نقص الصفائح الدمويه واللي بيكون الميكروب الحلزوني سبب فيها. التهاب المفاصل، تخيل يعني انا عندي خشونه في الركبتين، ممكن تكون سبب خشونه الركبتين بتوعي هي الميكروب الحلزوني وانا ما اعرفش. يعني انا سبب خشونه الركبتين في معدتي، الركب اللي بتوجعني، بس معدتي هي اللي فيها المرض في المعده، لكن العرض في الركب. الكبد الدهني واحد من الحاجات الرئيسيه اللي بيسببها الميكروب الحلزوني. والميكروب الحلزوني على فكره مع فيروس سي او فيروس بي اصابه مؤكده بسرطان الكبد. يعني لو واحد لا قدر الله عنده فيروس سي او واحد عنده فيروس بي، انا ادعوك اللي انت تعالج الميكروب الحلزوني وما تسيبوش، لان وجود الميكروب الحلزوني مع فيروس سي او فيروس بي بما لا يدعو مجالا للشك وجود سرطان الكبد هيتكون. فلازم ناخد بالنا من هذا الكلام. السكر، الانيميا، طبعا لان المعده هي المسؤوله عن استخراج الحديد من الاكل وامتصاصه. فانت لما يبقى عندك مريض عنده تعب في المعده والمعده عنده ما بتشتغلش كويس، فطبيعي جدا ان هو يحصل له انيميا. الكارثه نقص فيتامين B12. يعني تخيل ده ممكن يكون عندك تنميل في ايدك ورجلك وخدلان وشد عضلي بسبب ضعف الاعصاب،
اللي هو بسبب نقص فيتامين بي 12 اللي هو بسبب الميكروب الحلزوني. يعني انا عندي جرثومه معده او ميكروب حلزوني هو اللي تسبب في التنميل والحرقان والخدلان اللي في رجلي وانت ما تعرفش، وتروح تعمل اشعه طرانين على ظهرك تلاقي ظهرك سليم مفيش فيه انزلاقات غضروفيه. ان اول ما بتعاني من قصه التنميل والحرقان في الاعصاب اول حاجه الطبيب بيشك فيها على طول هو الانزلاق الغضروفي. يعني نقص فيتامين بي 12 فيتامين الاعصاب، تصلب الشرايين، تخيل الميكروب الحلزوني بيعمل تصلب في الشرايين، كمان بيخليكوا عرضه للجلطات. فاذا انا لو انا عندي شك 1 في الألف لجرثومه المعده او الميكروب الحلزوني لازم ان انا اروح المعمل اعمل التحليل ولازم اتعالج منها لو شفتها. ما فيش حاجه اسمها انا عندي جرثومه معده زي الناس، ما فيش الكلام ده. ما الناس كلها مريضه، ما تكونش زي الناس، انت لازم تكون صحيح ان شاء الله وبصحه وعافيه، ويبقى دايما بتبحث عن الشفاء. قلنا قبل كده في الحلقات بتاعتنا ان انت بتدور عن سبب المرض. واحد من الاسباب الرئيسيه ليه الناس كلها عندها جرثومه المعده او ناس كتيره جدا عندهم جرثومه المعده وبيعانوا من القصه دي بسبب الاكل اللي بره. يعني انت بتروح تاكل، معظم اكلنا بره، ودايما انا بقول للمرضى بتوعي انت بتاكل بره، فالمريض يقول له والله ما بخرج اكل بره. يا حبيبي انت بتجيب الاكل بتاع المطعم عندك في البيت فكانك انت بتاكل بره هياها. يعني انت بتجيب الفول من بره، الطعميه من بره، الشاورما من بره. مش شرط اللي انت جبت رحت قعدت في المحل بتاع الفول والطعميه وكلت في محل الفول والطعميه، مش شرط ان انت تروح تاكل في محل الشاورما، ما انت جبتهم عندك البيت يا حبيبي. الجبن، العيش، الاكلات دي كلها طبعا في بعض الاحيان بيكون لغايه دلوقتي بعض الناس بيشربوا ميه ملوثه بميه المجاري. ميه المجاري طبعا بتكون سبب من اسباب انتقال الميكروب الحلزوني يا جماعه. احنا قلنا بينزل في البيبي في البراز. فطبعا لو انت بتشرب ميه ملوثه او ميه عليها ميه مجاري، زي بعض الاحيان لما بيكون المطر بيكون شديد وبيكون المضخات مش شغاله كويس فميه الصرف بتدخل على ميه المجاري، هنا ممكن تحصل لك العدوى على طول بالميكروب الحلزوني. فلازم ناخد بالنا، لازم ان احنا نطهر جهازنا الهضمي زي ما هنشرح في الحلقه بتاعت النهارده بانتظام، عشان نقدر ان احنا نحافظ على معدتنا بدون ميكروب حلزوني وجهازنا الهضمي بدون ميكروب حلزوني، فبالتالي عدم وجود الامراض اللي احنا قلناها في حلقه النهارده. طيب العلاج والوقايه بالنباتات الطبيه يتم ازاي؟ رقم 1 لازم يكون عندك اساسيات. الميكروب الحلزوني بيحب الحمض. يعني هو احنا حمض المعده ده ربنا خالقهن عشان اللي احنا نطهر الاكل بتاعنا. يعني انت بتاكل، ما انت بتاكل المعده بتقوم تكسر الاكل وتجرشه وكمان تطهره بالحمض، ما عدا الميكروب الحلزوني. الميكروب الحلزوني ده بقى بيحب حمض المعده، بيحب يعيش فيه، هو اصلا بيعيش في الوسط ده. فكل ما انت تقلله من الوسط ده كل ما هو تساعد اللي انت تتخلص منه وتقتله نهائيا. طيب نعمل الكلام ده ازاي؟ استخدام بيكربونات الصوديوم. بيكربونات الصوديوم يا جماعه من الطرق الفعاله جدا في التخلص من الميكروب الحلزوني. هو ليه طريقه معينه كده. طبعا بره في الدول الاوروبيه مشهور جدا الميه الفواره، يعني بيحبوا يشربوا الميه الفواره جدا. الميه الفواره دي ما هي ميه عليها صوديوم بايكربونات او بيكربونات عامه، فبتخليها الوسط بتاعها قلوي، فبتحافظ على الجهاز الهضمي عندك قوي. بس انت ممكن بدل ما انت تشرب الميه الفواره ممكن اللي انت تحضر الميه الفواره او تحضر بيكربونات الصوديوم عندك في البيت بكل بساطه وتستخدمها. ايه قصه بيكربونات الصوديوم؟ بيكربونات الصوديوم موجوده في كل حته وبنسميها في مصر بيكربوناتو، اسمها بيكربوناتو كده. بتروح للعطار او بتروح للبقال وتقول له انا عاوز بيكربوناتو. البيكربوناتو اشهر استخدام ليها عشان لما تروح حتى للعطار تقول له اللي بيستخدموها في تحضير العرقسوس. طيب البيكربونات الصوديوم او البيكربوناتو استخدمها ازاي عشان اعالج جرثومه المعده، اواقي نفسي من جرثومه المعده اللي انت بتهيئ الوسط بتاع الجهاز الهضمي ما يكونش مناسب ليها؟ اللي انت بتاخد منها نص ملعقه صغيره، نص معلقه صغيره، حطها على كوبايتين ميه وبتشربهم قبل النوم. خلي بالك البيكربونات ليها استخدامات تانية خطيره ولها فوائد صحيه خطيره بغض النظر عن موضوع الميكروب الحلزوني والتخلص من الميكروب الحلزوني، الا انها كمان تخلصك من النقرس، فعالة جدا في التخلص من النقرس، وبتخلي الوسط بتاع البول ما بيخليش اي بكتيريا فيه تنشط بسهولة. فهي فعالة جدا في علاج امراض كتيرة جدا من ضمنها المعدة، وبتقوي الكلى جدا جدا جدا، ومن اساسيات تقوية الكليتين لاي مريض كلى ابى ستجحه
اي طبيب كلى كده يقول لك عشان اول كليتين بنستخدم البيكربونات، بس بيعملوا حتى الكبسولات البيكربونات الصوديوم، كل مرضى الكلى عارفين الكلام ده. طيب يبقى ده رقم واحد، بتخلي الوسط غير مؤهل لان الجرثومه تنمو فيه عن طريق البيكربونات وبنستخدمها يوميا قبل النوم. رقم اتنين، بشرب زعتر بانتظام. الزعتر يا جماعه في ماده فعاله اسمها سايمول، الماده دي ماده اقوى من الفينيك اللي احنا بنطهر بيه المستشفيات. تخيل الفينيك اللي احنا بنستخدمه في تطهير المستشفيات ونقتل بيه الفيروسات والبكتيريا الممرضه اللي بتكون جايه مع المرضى، السايمول اللي موجود في الزعتر اقوى من الفينيك 10 اضعاف. تخيل اما انت بتشرب زعتر بتنظف جهازك الهضمي، وكمان الزعتر كمان بينظف جهازك الهضمي من الالتدان، وليه فوائد تانية رهيبة كمان صحية على الرئتين، لأنه كمان بيقتل البكتيريا الضارة اللي بتعمل مشاكل في الرئتين. فأنا أنصحك باستخدام الزعتر يوميا. والزعتر سر ليه الجماعة وأهل لبنان بسم الله ما شاء الله عندهم عمر مديد، يعني أهل الجبل دول بيستخدموا الزعتر وزيت الزيتون يوميا في أكلهم، وعشان كده بتلاقيهم كلهم معمرين 80 و90 سنة، ربنا يديهم طول العمر. طيب يبقى رقم 2 الزعتر. رقم 3 المستكة. المستكة تاني غير لبان الذكر غير الصمغ العربي. لان انا لما كنت بكتب بوستات عندي على الصفحه عن المستكة اتفاجئت ان الناس مش عارفه المستكة. يا حبيبي المستكة مشهوره جدا، والمستكة دي حاجه والصمغ العربي حاجه والمر حاجه واللبان الذكر حاجه، فدي كلها صموغ ما تدخلش بقى الدنيا في بعضها. فلو سمحت المستكة اللي احنا بنستخدمها في الغذاء وفي بعض الاحيان بنستخدمها في الشوربه بتاعتنا، المستكة بتطلع من شجرة، الشجرة دي موجودة في قبرص، موجودة في اليونان. المستكة القبرص طبعا رقم واحد في العالم، ويا ريت واحنا بنشتري المستكة ما نسترخصش، لأن دايما السلعة الغالية، وهي من السلع الغالية يعني، السلع الغالية دايما بتتغش، فنخلي بالنا من هذا الكلام. المستكة فعالة جدا في علاج جرثومة المعدة، بناخد منها يعني نص ملعقة صغيرة كده مطحونة، وبنحطها على كوبايه زبادي، وبنستغل الزبادي لان الزبادي كمان يا جماعه بتعالج الجرثومه بتاعه المعده، عشان البكتيريا الحميده اللي موجوده في الزبادي بتضايق جرثومه المعده في مكانها، وهشرحها انا هشرحها في حلقه النهارده. فانت المستكه بتاخد نص معلقه صغيره من المستكه، بتقلبها كويس جدا بالزبادي، وبناخد منها بنقسمها على مدار اليوم، يعني معلقه صغيره 3 مرات كده، او معلقه كبيره كده 3 مرات، بتقسم الزبديه بتاعتك على مدار اليوم، بحيث ان انت بتستخدمها بانتظام لعلاج جرثومه المعده، وهي فعاله جدا ومنشور عنها دراسات كتير. في حاجه تانية مهمه جدا، او دراسه منشوره عن الكرنب الافرنجي. احنا عندنا الكرنب الافرنجي مش الخاص برضه، مش الخاص، الكرنب الافرنجي الابيض اللي هو لابن عم، اللي هو بنستخدمه في الشوربه بتاعه التخسيس، مش الخاص، الكرنب الافرنجي. الكرنب الافرنجي ده فيه مواد فعاله بتقتل جرثومه المعده، وكمان بتعمل اعاده بناء للجهاز الهضمي تاني، واعاده ترميم للجهاز الهضمي تاني، وبتعالج الموضوع الرخم اللي اسمه ارتشاح الامعاء او متلازمه التسريب المعوي، اللي بتتسبب في امراض كتيره جدا بتخلي الجهاز الهضمي سداح مداح، وتيجي تاكل اي حاجه تروح للدم زي القمح الغير مهضوم، وبتعمل حساسيه وبتعمل مصايب. فانت الكرنب بيساعدك في اللي انت تعمل اعاده بناء للجدار بتاع الجهاز الهضمي سواء معده او قولون، وكمان هيساعدك في قتل الميكروب الحلزوني. الحاجه النبات الرابع او الدواء الطبيعي الرابع بتاعنا هو نبات العرقسوس. نبات العرقسوس فيه ميزه مهمه جدا يا جماعه، العرقسوس بيقتل الميكروب الحلزوني طبعا، فيه مواد فعاله اسمها فلافونويدز بتبيد الميكروب الحلزوني، وكمان العرقسوس فيه ميزه ثانيه اللي هو بيعمل اعاده بناء كمان وترميم للجهاز الهضمي زيه بالظبط زي الكرنب، ولكن مشكلته ان هو ما ينفعش مع مرضى الضغط. فلو انت عندك ارتفاع في ضغط الدم ارجوك ما تستخدمش العرقسوس، لانه بيحبس ميه، فما بيحبس ميه على ضغطك. فلو سمحت لو انت عندك عرقسوس ابعد تماما عن، لو انت عندك ضغط ابعد تماما عن العرقسوس، لانه بيزود ضغط الدم. رقم 5 البكتيريا النافعه او الزبادي. الميكروب الحلزوني يا جماعه عشان يعيش في الجهاز الهضمي سواء في المعده او في القولون بياخد ارض، زي ما انت كده بتلاقي انت رايح تزرع ارض، فتلاقي جماعه كده يجوا يضايقوك ويحاولوا اللي هم يمشوك من الارض اللي انت فيها. نفس القصه، الميكروب الحلزوني هو والبكتيريا النافعه بتشكلوا في الارض بتاعتهم مين هي الجهاز الهضمي بتاعك. فكل ما انت بتغذي الجهاز الهضمي بتاعك بالخمائر الطبيعيه زي اللي موجوده في الزبادي، زي اللي موجوده في المخللات
والطرشي زي اللي موجوده في الفسيخ والسمك المخمر، كل ما انت بتساعد اللي انت بتمنع الارض الخصبه ان الميكروب الحلزوني وغيره من البكتيريا الممرضه اللي تعيش في الجهاز الهضمي وتعمل لك مشاكل. ده يا جماعه موضوع البكتيريا الحميده بتعالج امراض كتيره جدا، وده علم موجود دلوقتي، علم كبير وواسع اسمه الميكروبيوم، بيتكلم عن دور البكتيريا النافعه في علاج امراض كتيره جدا، من ضمنها حتى تتخيل املاح الكليتين واحد من الاسباب الرئيسيه بتاعتها اللي انت بيبقى عندك ضعف في الخمائر الطبيعيه بتاعتك. يعني انت عشان تعالج الرشح بتاع او الاملاح الصغيره او الحصوات الصغيره اللي موجوده في الكليتين، عشان تعالجها بتاكل زبادي، لان البكتيريا النافعه دي بتساعدك كتير جدا في اللي هي تمنع امتصاص المواد السامه اللي بتعمل وبترسب على الكليتين وبتعمل املاح على الكليتين. رقم 6 الجزر، ونشوف عنه دراسات عشان البيتا كاروتين اللي فيه. ساعد اللي انت تاكل الجزر دايما بالكرنب، واحنا كنا بنتعلم، كانوا بيعلمونا في علم التغذيه لو انت عاوز تعالج المريض اللي عنده قرحه في المعده اعمل له عصير الكرنب مع الجزر. بناخد 3/4 كوبايه من عصير الكرنب مع ربع كوبايه من عصير الجزر، فانت بتاخد الفايده بتاعت الاثنين. الجزر بيطهر وبيوقف الالتهاب، بالمناسبه البيتا كاروتين بتوقف التهاب الجهاز الهضمي تماما. فلو انت عندك بقى وكل شويه ارتجاع وتعب في المعده بسبب الالتهابات اللي بتكون موجوده في الجهاز الهضمي اللي بتكون مصاحبه للعدوى بتاعه الميكروب الحلزوني، الجزر بيوقف لك الالتهاب. البيتا كاروتين الماده الفعاله اللي موجوده في الجزر بتوقف لك الالتهاب، فهتساعدك اللي انت مش بس تقتل الميكروب الحلزوني، لا كمان عشان توقف التهابات الجهاز الهضمي. الثوم بيطهر الميكروب الحلزوني، بس بعض الناس اما بتستخدم الثوم بتتعب، وعشان كده انا بقول لك لو عاوز تستخدم الثوم بدون ما تتعب وتستخدم الثوم في اللي انت تطهر بيه المعده والقولون من الميكروب الرخم ده، استخدم الثوم. ودايما بقولها للمرضى استخدم الثوم بتاعك في الشوربه. يعني انت بتشرب شوربه لحمه، بتشرب شوربه فراخ كل يوم، حط فيها فصين توم، وممكن تاكل التومه وبعد ما هي تكون اتغلت كويس جدا مش هتعمل لك مشاكل. لكن لما انت بتاخد التوميه كده، بعض الناس لما هو بياخدها كده على الصبح بيتعب منها، جهاز الهضم ما بيقدرش يتحملها وبتعمله التهابات. طيب الكركديه واحد من النباتات الطبيه الفعاله برضه اللي منشور عنه دراسات اللي هو فيه مواد فعاله بتقتل الميكروب الحلزوني، اشرب كركديه كتير. الباميه او الاوكرا واحد من النباتات الطبيه الجميله اللي فيها ماده مخاطيه بتعمل اعاده بناء وترميم للجهاز الهضمي، لا وكمان فيها مواد فعاله بتقتل الميكروب الحلزوني. لو عندي جرثومه معده او حد من الاطفال او جوزي او انا او العيله كلها عندها جرثومه معده، يا ريت نكتب هذا الكلام عشان هنخطط نفسنا، خطتنا الغذائيه او الخضار بتاعنا هيكون كمان هو الخضار اللي بيقتل الميكروب الحلزوني. اخر نبات هو كمان بيعالج قرحه المعده وبيعالج التهابات القولون، هو كمان في مواد فعاله بتقتل جرثومه المعده، هي البطاطس. ناس كتيره جدا لما بتيجي تاكل بطاطس جهازها الهضمي بيرتاح، وواحد من الاسرار اللي بيخلي البطاطس تعمل كده ان البطاطس بتقتل الميكروب الحلزوني، وكمان البطاطس فيها مواد فعاله بتعالج المغص. فانا انصح اللي دايما عنده التهابات مزمنه في المعده والقولون يكون الغذاء بتاعه هو البطاطس. طبعا انا هنا بتكلم عن البطاطس المسلوقه اللي هي البطاطس الصحيه، ما بتكلمش طبعا عن البطاطس المقليه اللي فيها نسبه عاليه من الزيوت الضاره اللي ممكن تعمل لك مشاكل في الشرايين وتعمل لك مشاكل كمان في الجهاز الهضمي. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عجبتكم. اتمنى ان انت لو تعرف اي حد عنده جرثومه معده تبعت له الحلقه دي على الواتساب. يا ريت ان انت تشير الحلقه دي عندك على الفيسبوك لو سمحت. اعمل لايك لو سمحت للفيديو، واعمل سبسكرايب للقناه عشان يوصلك الجديد دايما، وما تنساش تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في فيديوهاتنا. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.